علاوي، تخيل اليوم ب 3000 دينار اعشيك ارقى. تعال تعال. اذا هيك الحكي قوطية البيبسي عليه. البيبسي عليك. تعال، كل عام وانت بخير. وانت بخير ساعة عبد الله. الله حبيبي يحفظك. المحترم. شنو عندك اليوم عروض؟ اسعار عروض استاذ. بيتزا الخضار بثلاثه، بيتزا اللحم باربعه، ما شاء الله عليك. درجه اولى و quality عالي، تفضل استاذ. وهسه راح ندخل جوا حتى نشوف البيتزا وطريقه العمل مالتها. ما شاء الله على الشباب، كلهم مهتمين بسالفة النظافه. شلونك استاذ وائل؟ هلا حبيبي. شنو راح تسوي لنا اليوم؟ اعمل لك بيتزا خضار مثل ما بعملها هون بتاخذ الناس. عاشت ايدك. هذه صلصه، هذا فلفل، نضيف لها طماطه ونمطرها بالجبن، وضروري نحط عليها فطر وزيتون. تخيلوا كل هذا ب 3000 دينار. وهسه نسوي اللحم، هذا الصوص مالتهم الخاص، ونخلي شاورما لحم. ما شاء الله الكمية كلش زينه. جبن موزاريلا فوق اللحم، بعد نحط فلفل وطماطم. ضروري نخلي الزيتون. بيتزا لحم كل هذا ب 4000 دينار. وهسه نخليه بالفرن بين ما تستوي البيتزا مالتنا. هذه اسعارهم وهذا رقم التوصيل مالتهم، الكل كربلاء يوصلون. كلش جعيت بصراحه، ريحه البيتزا هنا تخبل. وصل طلبنا، نضيف عليها شوية كاتشب. سهمكم العافية. هذه العجينة خبره 15 سنة من بيتزا ايليا، امانه الله رهيب الطعم. شوف الجبن شلون سايل، عاشت الايادي والله. بيتزا الخضار يضيفون عليها الفطر والطعم خرافي. او مثل ما تشوفون اقبال الناس ومحبتهم البيتزا ايليا. اليوم كنا يم بيتزا ايليا، العنوان كربلاء، شارع التربيه، مجاور مطعم تمن وقيمه. بهذا المكان متواجدين. لا تنسون ال like واشتراك. تحياتي لكم.